هسه شو يصير على محمد شياع السوداني رئيس الوزراء؟ اطرب المعوقين كل راس شهر الكم مليون راتبكم، العاطلين 500، المتقاعدين 750، الخريجين تعيين، الكسبة الكم تعيين. الله الله الله، بالعباس يظل بالتاريخ. يا يابا يا حبيب حميد، كل شهر انا عريس يستلمنا مليون. الله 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 الله، وحق الامام على قوم امشي على ما امشي على ريلي، امشي على متونه. شو يصير عليك؟ والله العظيم تنحسب لك للتاريخ، تموت ونتذكرك برحمة الوالدين. يا يابا مليون، الله الله الله، مليون، والكمية توديها كاملة كل راس شهر. بيناتنا العباس تصير فلنتينو، لا بعلى ازود، بعلي بن ابي طالب. يا ابو جاسم، يا اخوي يا محمد الشياع السوداني، يا رئيس الوزراء العراق.